الطفيلات، شحالكم شمواسيات؟ نتمنى تعودوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي تاليا بيوتي. نتمنى على محتوى القناة يعود زين عندكم ونال اعجابكم، ويعود ان شاء الله في متناول جميع المكونات اللي ديما نطرح او الماسكات اللي ديما نطرح. جيتكم اليوم بزيت الحامض، طريقة صنع زيت الحامض اللي هي سهلة وبسيطة وفي متناول الجميع. يعني لا تعجزوا يا الطفيلات، تعرفوا عن زيت الحامض ضروري في جميع الماسكات، ضروري، لا في الماسكات العادية ولا في الصابونية ولا في التبريمات، في كل شي ضروري. هو مرطب ومبيض رائع من شي حق. ليه نحتاج له فقط حامضة وكاس من زيت المائدة، وكذلك كأس من الماء، نفس الزيت نفس الماء، يعني نفس العبار. وحامضة بطبيعة الحال كيف قلت لكم. إلى عدلوا تطوبوا المقادير كذلك عدلوا حامضتين، تعدلوا كاسين من الزيت، عدلوا جوج حامضات إلا بغيتو تخدر لكم الكمية ياسرة، راهو ما يخسر يتم عندكم في الثلاجة إنين يوفى. تعدليه فقط في أي قنينة وتعدليه في باب الثلاجة. ليه نضيف الحامض ونضيف كذلك عليه زيت المائدة ونضيف كذلك عليه كأس من الماء. ليه نعدل الخليط كامل فوق النار ونرجع معاكم. هذا سهل يا الطفيلات وبسيط، ما نضركم تعجزوا عنه. البيه زيت الحامض مهم وضروري. حتى لما خلطيه مع اي ماسك تقدري تدهني به ايديك وكرعيك، يعني بلا ما تحتاجي تخلطيه مع شي، تقدري تعدليه لوحده. هو ضروري يعود عند اي طفلة في الدار، ضروري بدون استثناء ضروري. لا نعدله فوق النار ونحركه نوبتين فقط، لأنه ما يبغي كثرة تحراك، يعني ما يبغي كل ساعة تمدي وتحركيه. حركيه جوج المرات فقط. اعذروني على حسي ما هو مسموع، أسبوع هذا وأنا بحة حسي ما هو مسموع. إن شاء الله الفيديوهات الجاية يعود صوتي يتحسن ويعود حسي مسموع لكم كاملات. كيف قلت لكم لين نحركه مرة أو ثنتين، يعني لين نحرك الخليط مرة أو جوج مرات فقط، ولين نخليه إنين يغلي. ومن بعدها نعلتكم كمالة الوصفة اللي هي سهلة وبسيطة وفي متناول الجميع. ما تنسوا تدعموني بلايكاتكم وكومنتاتكم. أكيد أنا ندور تعليقاتكم سلبية أو إيجابية، أنا نتقبلها بطبيعة الحال، اللي هي تهمني وزينة عندي. لين نخلوه إنين يغلي ونرجع معكم إن شاء الله. ما تمشوا عني بعيد، قاعدين تكملوا، لأنه زيت الحامض ضروري كيف قلت لكم، ضروري عند كل طفلة. ما تقول لي حد أنا عندها الحساسية، لأنه زين من شي حق يسقل يقلع على طاش طريقة عجيبة. أكيد مع المداومة، ما هو تعدليه مرة في الأسبوع أو مرتين في الأسبوع، حاولي على الأقل نهار هي ونهار بداي. هو رائع من شي حق. من بعد ما غلى كي اللي تشوفوا معايا، لين نخليه يغلي. هو قد ما أغلى يعني قد ما طاب فوق النار، اللي يتبخر ذاك الماء ويقعد فقط لنا الزيت اللي احنا محتاجينه. فيتامينات اللي كاملة في الحامض والفوائد اللي كاملة في الحامض اللي تعود لنا في الزيت. وهذا الزيت كيف قلت لك تعدليه في أي قنينة وتعدليه في باب الثلاجة، يقعد صالح لك إنين يوفى، يعني ما يخسر مشي. وصالح أنك تعدليه في أي ماسك. كي اللي تلاحظوا عادل ما ينقص، عاد فقط الزيت وذاك اللون، لون الحامض اللي يقعد لتحت. نزلت نعلمكم الطريقة اللي يتعدلوا به. هذا سهل وبسيط يا الطفلات، لا تعجزوا عنه. سهل وفقط ليقبض منك، يعني اللي يطيب ذاك الزيت ربع ساعة لتجبريه. زيتك واجد. ما تمشوا عني بعيد، خليكم معايا وردوا البال الكسرونة لا تحرق وبوحدها، لأنها ما تقبض منكم ياسر من الوقت. كيف قلت لكم فقط ربع ساعة، طريقة سهلة وبسيطة. كي اللي تلاحظوا معايا شفتوا عاد درك فقط الزيت. طريقة سهلة وبسيطة وفي متناول الجميع. ما نظركم تعجزوا، نظركم كاملة تتحمجوا معايا وكاملة تديروا لي في التعليق عنكم جربتوا الوصفة وعنكم عدلتوه. نخليه إني يطيب ويمتص ويقعد لي الزيت ونرجع معاكم. من بعد ما خليته إني نبرد بطبيعة الحال، كي اللي تلاحظوا معايا قاعد عندي فقط الزيت وذاك الطرد ديال الحامض لتحت.
يعني ذيك العصارة، عصارة الحامض لتحت، ليه نصمم أنا نحط الصمامة في الكاس باش يتصمم لي لعل وعسى تقض شي من ذوك العظام ديال الحب ديال الحامض، ليه نصمم لعل وعسى تقض لي شي. بطبيعة الحال أنا ندور على الزيت، ليه نصمم فقط الزيت. حاولوا ما أمكن عن ذيك العصارة ديال الحامض اللي تقعد التالية، يعني تقعد في آخر، ما تقضوها مع الزيت، تقضوا فقط الزيت وحده. ظهرك منين قضيت الزيت كي اللي تشوفوا، هذا من اللي نزرقوه اللي في الكسرونة، الزن اللي نحتفظوا به، هذا طريق تعدلي به قماش، ذاك التوم حدو بارد تعدلي به قماش لأيديك الكراعيك، يعني رائع. ولي تلاحظوا أنكم ينفوا تعدلوا الحامض على اليدين، لي تلاحظوا الفرق. شفتوا الكمية اللي مرقت لنا من الزيت الحامض، هذه طريقة اللي تعدلوها في أي قنينة وتحتفظوا بها كيف قلت لكم. وهذا أكيد إحنا ما نزرقوه، اللي هو فقط الحامض والزيت اللي يتمعك به أيديك وكرعك بطبيعة الحال، أيديك وقدميك بحركات دائرية، وتقدر تمشي بهم للكعب مولي كذلك، وأماكن المفاصل، اليدين، ركابي، ما تخلوا بلد يعني في المفاصل. رائع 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 رائع. من شي حاكي اللي تلاحظوا معايا بطريقة دائرية، هذا الحامض ما ينزرق، هذاك احنا مرق منه الزيت وفي نفس الوقت نستغل الحامض اللي طيبناها. كل اللي تلاحظوا هو رائع وسهل وبسيط. ليه نتمنى عن الفيديو يعجبنا إعجابكم، ونتمنى عنكم ما تنسوا تدعموني بلايكاتكم وتعليقاتكم كيف قلت لكم. مرحبا باللي كان معايا، ومرحبا باللي كيف انه اشترك معايا، وما تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس باش يلحقكم كل الجديد. واني بكم مشكورين حتى على متابعتكم لي.